Advantages لل positive displacement pump: high pressure capability، زي ما حكينا حوالي 12000 PSI. عادة ال size small compact size مقارنة بال dynamic pumps. High volumetric efficiency، هلا بتشوفوا شو ال volumetric efficiency. ال volumetric efficiency هي كمية ال fluid اللي المفروض انه نعمل لها displacement بالكمية ال fluid اللي فعلا بصير لها displacement. يعني انا هون نظريا لو عندي مثلا، خليني اعطيكم مثال على لو عندي piston، وال piston هذا عمالي انا بحركة بهذا الشكل، هذا بقدر اعمل منه valve، بقدر اعمل منه pump، عندي امكانية احرك هاي، امسكها احركها هيك وهيك، كيف ممكن ابني منه pump؟ ممكن تحط له ذراع في switch. لا، ايش ال switch؟ بس دخل من جهة واحدة. تمام، دخل من جهة ويطلع من جهة ثانية، ايش ممكن استخدم اللي بخلي هذا يدخل من هون ويطلع من هون؟ لما بسحب انا ايش بصير في ال pressure هون؟ بدخل من جهة ثانية، بنخفض، مش هيك؟ ايش ممكن احط هون؟ ممكن احط ball check valve، مضبوط. خلينا نتاكد بس انه الرمز تبعها يكون صحيح، اظن بدها تكون هيك. هون انا بعرفش رسمتها مضبوط ولا لا، بس هاي هي الفكرة الاساسية فيها، وهذا هو. لما بنسحب هون ايش بصير بال pressure؟ بنخفض. شو بصير بهاي؟ سكر، لانه الضغط هون اعلى منها، وهاي تفتح معنا لانه الضغط هون هذا atmospheric pressure وهذا low، فبتفتح هاي. شو بصير لما عمالي بسحب بال stroke اللي بسحب فيه شو بصير؟ بدخل ال fluid، وهاي بتكون مسكره من هون، فبرجعش fluid من هون. بس اخلص ال stroke تبعي بتكون هذه تعبت fluid، شو بعمل؟ بدفش من هون. فلما بدفش من هون شو بصير بهاي؟ هاي ال ball check valve بتسكر وهذه بتفتح معي، فبصير اسحب واعطي. ال volumetric efficiency بقدر احسبها نظريا، مضبوط؟ كيف ممكن احسب ال volumetric efficiency؟ اذا عندي stroke معين لهذا، نفترض هذا stroke، وايش لازمني كمان؟ ال area بالضبط، ال area اللي هي هذه من هون. واذا انا stroke عندي مثلا مسافة معينة S وال area A، قديش بكل cycle عمالي بدفش؟ بقدر احسبها، مش هيك؟ بضرب stroke في A. لو اجيت اطلعت على هاي ال pump لما بتشتغل فعليا، هاي positive displacement، وهي بتشتغل فعليا راح الاقي ال volumetric efficiency بتوصل حوالي 90%. شو يعني 90%؟ يعني انا فعليا بنقل خلال stroke واحد، stroke طبعا رايح جاي، ما بينفعش stroke واحد لحاله، stroke رايح وراجع، عم بنقل 90% من اللي انا متوقعه. في حين هذا ال volumetric efficiency اقل بال dynamic pumps. ما في شيء اقدر احسبه واضح، لانه انا مش عمالي بمسك fluid وبزيحه ازاحه، عمالي بخلق pressure هون، بخلق pressure، وال pressure بعدين هو اللي بخلي هذا يصير ال flow حسب ال head. اذا هاي فكرة ال volumetric efficiency مهمة في ال pumps هذه، من هون بتعطيني high volumetric efficiency بتوصل حوالي 90%. يعني انا الشغل اللي بديش اشتغل على الفاضي، انا الف على الفاضي واحرك على الفاضي، فال volumetric efficiency ممكن توصل 90% لهاي ال pump. ال efficiency بتتغيرش كثير، في حين ال efficiency متذكرين قديش كانت سيئه هون لما حسبنا ال name plate، كانت من 10 ل 40% او ل 49%. هون عندي small changes in efficiency. Small changes in efficiency throughout design pressure range. اذا هدول ميزات مهمة للهاي. والله سكر الباب يا سمير. Small changes، وبعدين عندي great flexibility in performance. يعني بقدر اشغلها على range واسع. هذه طبعا ميزات لل positive displacement pumps مقارنة بال dynamic pumps، بس في عندنا مشاكل معينة لازم ننتبه عليها. هون عندي لازم يكون لي pressure relief valve حتى امنع ال damage اللي بيصير لهذا. هاي ال pump اللي موجودة هون. وعاده اذا بدي بس اعمل هذه، ميزتها انها self protecting، هون ما ممكن تصير هذه المشكلة. من هون حسب ما بسحب منها بتعطيني، وبتصير تتغير حسب ال curve اللي هذا فيها.